مساء الخير طلبة قسم هندسة تقنيات الحاسوب. المرحلة الثانية مادة انكليزي 2 lec7 يونت 3 بارت 2 وهو الجزء الأخير من يونت 3. حنكمل الاكسرسايزز الموجودة بيونت 3. هذا الاكسرسايز بعنوان making negative. في المحاضرة السابقة أخذنا كيفية إضافة suffixes اللي هي اللواحق إلى الكلمات بتغييرها، فإذا أضفناها إلى الفيرب راح تتحول إلى noun، وإذا أضفناها إلى الناون راح تتحول إلى adjective. هذه المحاضرة حتى ننفي الصفات أو ننفي الأفعال يوجد عندنا prefixes وهي عكس suffixes اللي هي تأتي بداية الكلمة، يعني البادئة تأتي قبل الكلمة الأصلية. فحتى ننفي الصفات عندنا إما an أو am أو in أو il. أما لنفي الفيربس فعندنا an والdis. هذه راح تضاف إلى هذه الكلمات حسب موقعها من الجمل اللي مطلوبة وكيفية ملء الفراغات، ونحل هذا الإكسرسايز. Don't go into my bedroom. It is really. احنا عندنا هنا tidy نظيف، فراح نقول it is really untidy. إذا tidy صفة، untidy يعني غير نظيف. حتصير نفينا الصفة. I can't do math for me. It is an impossible. possible يعني محتمل راح تصير impossible. I am اللي هي أخذناها أيضا من البادئة اللي هي موجودة بالصفات. possible صفة، محتمل تصير غير محتمل. Okay. I don't dislike يعني أنا مو ما أحب الأسماك. I just prefer meat. like الفعل حتى أسويه منفي فأقول dislike يعني لا أحب الأسماك. عندنا هنا it is very، هنا راح تكون impolite يعني I am تضاف إلى الصفة اللي هي اللطيف polite، فراح يصير ليس من اللطف إنه to ask how much، تسأل أحد how much they earn يعني قد يجنون، قد يعني يدخل لهم راتب أو مبلغ معين. When we arrived at the hotel هي pack يعني يحزم الأمتعة، أما unpack يعني يفتح الحقائب. our suitcases. unpack تصير يجي طبعا فعل ماضي تصير unpack. I was رقم 6 unemployed for 2 years يعني أنا لم أكن موظف لمدة 2 then I got a job in an office. فالemployed الفعل هم أيضا خلينا un فصار unemployed. عندنا هسه 7 I think learning languages is stupid. هاي شخص يقول أنا أعتقد أنه تعلم اللغات هو شيء غبي. فالشخص الآخر يقول لا I disagree يعني ما أوافقك. agree يوافق و disagree لا أوافقك. I think it is a good idea. agree فعل حتى أنفيه فقلنا dis. disagree ضفنا له البادئة اللي هي dis. The thief stole my bag, ran into the crowd and disappear. appear يعني يظهر و disappear يعني يختفي. فهنا الجواب disappeared. I never saw him again. بما أنه دا يحكي في الماضي فنحط لها ed. بدنا cannabis is an illegal drug in many countries. ضفنا il legal يعني شرعي أو قانوني. illegal شيء غير قانوني. هذا الكنبس هو مخدر. راح تشوفون هنا حتى استخدمنا
ال IL ضفناها للlegal فصارت illegal غير قانوني. 10 فرع عندنا you gave her more money than me. واحد يخاطب شخص يقول يعني أعطيتها نقود أكثر مني. that is on. عندنا موضوع ثاني اللي هو time expressions، يعني التعبير عن الزمن أو الوقت، استخدام أدوات الآت والأون والإن، أو أساسا ما نستخدم أي أداة. فعندنا شنو الرولز، شنو القاعدة اللي نتبعها حتى نعرف احنا نخلي إن أو أون أو أون. من القواعد اللي موجودة إنه الآت تستخدم بالتايم، يعني at 6 o'clock، يعني الزمن الساعة نستخدم لها at. أما الآن نستخدمها ويا من ويا الأشهر المانث والير والسيزون، يعني نقول in December هذا شهر، in summer يعتبر فصل season شهر من شهور السنة، years السنة يعني نقول in 1995 هاي سنة، إذا هذه in لأنها سنة، هذا in لأنه شهر، وهذا in لأنه هو فصل. أوكي. الأون فقط نستخدم الأون نستخدمها بالدايز والديتس. شنو دايز وشنو ديتس؟ دايز أيام الأسبوع، يعني مثلا on Saturday. أما الديتس يعني التاريخ، مثلا on January 18 يعني 18 من جانيوري. وأكو قلنا زمن ما نستخدم له أي أداة من هاي الأدوات، يعني مثلا yesterday evening ما نستخدمه. هنا همينة هذه in the evening تعتبر تابعة إلى هذه الفئة in the evening. last night ما نستخدمها. Monday morning هنا نستخدم لها on، نعتبرها مثل الداي، مثلا on Saturday Sunday نقول on Monday morning. هنا at the weekend أو on the weekend، إذا استخدمنا at the weekend هاي صحيحة، وإذا استخدمنا on the weekend هم صحيحة، لأنه هذه USA English يستخدموها يقولون on مكان at. عندنا بعد قلنا two weeks ago ما نستخدم لها أي أداة. yesterday ما نستخدم لها. last night أيضا ما نستخدم لها، والباقي كلها نستخدم لها أدوات. أيضا هنا أنا حاط لكم نماذج من الكلمات الزمن اللي ما نستخدم لها أداة قبلها، مثل today والyesterday ما يحتاج. هنا طبعا أكو غلط، هي Monday morning نستخدم لها مثل ما قلنا، نستخدم لها on Monday morning. عندنا exercise ثاني أيضا equals time. هذا الإكسرسايز اللي هو time يكون بالpast بالماضي. هذا يعطينا ملاحظة إنه بعض الكلمات ما نحتاج إنه نخلي لها أدوات قبلها. مثلا I saw Jane yesterday ما أحتاج لا in ولا on، يعني هو حاط لنا فراغات بس مو شرط نخلي بيها أدوات. أما مثلا I arrived home at 6 o'clock last night، ليش خلينا الآت؟ لأنه قلنا الآت ويا التايم اللي هي الساعة، دائما ويا الساعة زمن الساعة نخلي at. فنجي على أول فراغ I was born in Africa in 1970. ليش هاي year؟ وقلنا احنا السنوات نستخدمها in. بعد my parents moved back to England، هنا راح أخلي when I was 5، يعني أهلي انتقلوا إلى إنجلند، إلى إنجلترا عندما كنت عمري 5 سنوات. ثالثا عندنا طبعا هنا الوين والفور أيضا هذه. We lived in Bristol for 3 years، يعني لمدة 3 سنوات. دائما الفور تنطينا زمن معين.
I left college 3 years ago. من عندنا زمن فات فأقول ago، يعني تركت الجامعة قبل 3 سنوات، أو 3 سنوات مضت. عندنا خامسا I found a flat on my own last year. ما أحتاج قلنا last year و last night وغيرها، ما أحتاج قبلها أي أداة، لا in ولا on ولا at. اللي بعدها اللي هي 6. number 6 I usually go home at the weekend. قلنا at هنا نستخدم the weekend. ممكن أيضا قلنا نستخدم on the weekend صحيحة. عندنا number 7 I didn't go home last weekend. I didn't go home last لأن هنا عندنا last weekend يعني العطلة الأخيرة. عندنا number 8 they arrived at 3 o'clock in the afternoon. at لأنه هاي ساعة. in the afternoon مثل ما قلنا in the evening in the morning. اوكي هسه number 9 عندنا هذا يوم day فنستخدم له on Saturday evening we went out to a concert. number 10 when we got home we listened to some music. يعني من حينما أو عندما نذهب إلى المنزل نستمع إلى بعض الموسيقى. number 11 we got up late on Sunday morning. تلاحظون هنا هاي Saturday evening Sunday morning هاي كلها نخلي قبلها on، يعني تكون مقطعين وبدايته هو يوم من أيام الأسبوع فأستخدم له أيضا on. number 12 in the afternoon هم أيضا هذه مثل in the evening in the afternoon in the morning هاي كلها نخلي له in the afternoon we went for a walk. number 13 I bought a car a few weeks ago. أيضا أنا اشتريت سيارة قبل عدة أسابيع مضت. number 14 I had an accident. هذه من الجروب اللي ما نخلي له أي شيء last night last week last month ما أخلي أي أداة فصير I had an accident last night. number 15 it happened العفو at 7 o'clock لأنه هاي زمن in the evening. number 16 ما يحتاج I took my car to the garage this morning. ما أحتاج أداة. وآخر شي 17 it will be ready in 2 weeks. هذا الإكسرسايز خاص بتحويل الجمل أو العفو الكلمات المضارعة إلى past simple forms، يعني ما أخلي له الكونتينيوس إنما هو ماضي بسيط، مجرد أشوف تصريف الأفعال من المضارع إلى الماضي، إما easy أو أخلي دي فقط أو أقلب الواي، أو إذا أفعال irregular شاذة نشوف شنو الماضي مالتها. الإكسرسايز عندنا worked save stop. هنا دبل، عرفنا ليش دبل لأن هنا أكو حرف علة قبل الكونستانت come. تصير came arrived فقط أضيف دي. plan أسوي دبل ان ايدي. make هاي من الأفعال اللي هي irregular تصير made. help تصير helped easy. used فقط دي. travel double l easy. feel أيضا من أفعال irregular تصير felt.
wash تصير washed إيدي فقط. like تضاف بس الدي. rob لاحظنا هنا حرف ال إذا يصير robbed دبل بي. send تصير sent دي يصير تي هاي irregular. walk تصير walked يضاف إيدي فقط. smile تصير smile فقط دي. club تصير club يعني أكو حرف ال والبي إذا البي يضاعف أو دبل بي إيدي. no تصير new. كان الأو تصير إي. هذا أيضا من الأفعال الريجولار. هذا الإكسرسايز بداية يشرح عن الكلمات الرابطة linking words اللي هي عندنا while و during و for. راح يشرح كل أداة شلون استخدامها وبعدين نحل exercise عنها. While is a conjunction and is followed by clause, subject and verb. If you say X happened while Y happened, it means X and Y happened at the same time. يعني while هي أداة تربط وتكون متبوعة بجملة والجملة متكونة من فاعل وفعل. فإذا قلنا إنه X happened فالفعل حدث عندما Y حدث معناته أنه الX والY حدثوا في نفس الوقت. مثال I met Peter while I was studying at university. يعني أنا قابلت بيتر بينما كنت أدرس بالجامعة. يعني المقابلة والدراسة صارت في نفس الوقت. أما during هسه during is a preposition هو من أدوات الجر and it is during يعني خلال and it is followed by a noun. during راح تكون متبوعة بnoun. هنا قلنا الوايل تكون متبوعة بجملة والجملة مكونة من فعل وفاعل. أما during راح تكون مكونة متبوعة بnoun. It has a similar meaning to while وإلها معنى مشابه للوايل. I work مثال I work on a farm during the holiday. يعني أنا أعمل في المزرعة خلال العطل أو أثناء العطل. The noun after during expresses an activity that takes time. دائما ورا during أكو اسم وهذا الاسم يعبر عن نشاط معين يأخذ وقت. During the film, during the lesson, during afternoon, during football match. هذه كلها activities تأتي بعد during يعني أكو فد نشاط بياخذ وقت بيصير بعد during. أما for is a preposition and answers قبلها why during answer the question when. يعني كأنه تسأل واحد تقول له متى فيقول لك while حينما أو بينما كنت أفعل كذا أو يقول لك during أثناء أو خلال. هذه during والwhile دائما تجاوب على سؤال كأنه دا أسأل وأقول متى. أما for is a preposition and answering the question how long. تسأل كأنه تسأل شخص كم المدة يعني. It is followed by a time expression وبما أنه هو يعبر عن مدة معينة فيكون متبوع ب time expression تعبير عن الزمن. I lived there for 3 years يعني أنا عشت هناك ل3 سنوات أو ل6 أشهر. We are having a holiday for 2 weeks يعني أخذنا عطلة لمدة أسبوعين أو يومين couple of days. من خلال الشرح اللي تكلمنا به عن الوايل والduring والfor راح نحل هذا الإكسرسايز.
إما while أو during أو before حسب الجملة وحسب المعنى. I fell and hurt myself. راح نقول while I was playing tennis، يعني أنا وقعت وأذيت نفسي بينما كنت ألعب تنس. It started to rain during the match، يعني بدأت بالمطر خلال أو أثناء المباراة. We played tennis for 2 hours. أكو زمن إذن for 2 hours. هنا قلنا هنا لأنه أكو the match إذن أكو فد نشاط بيصير. It started to rain during the match. وهنا قلنا يتبعها while I was playing، يتبعها فعل وفاعل. راح نجي هنا نقول I work in Italy، أكيد هنا for 3 years. During the summer، وقت خلال السمر. I stayed on farm in Tuscany. I learned Italian while I was there. while ليش؟ قلنا هنا الفاعل موجود، مثل ما هنا الفاعل موجود. Okay. We went on holiday in Florida for 3 weeks، لأنه أكو زمن أو مدة. بعدين during the day it was very hot but it was cool at night. النقطة اللي بعدها we went to Disneyland while we were لأنه كنا الفعل هي أنا والفاعل موجودة we were there. النقطة الرابعة we had a lovely meal yesterday. We sat at the table for 3 hours. أيضا نقطة مدة. During the meal we exchanged news، يعني خلال الوجبة أو الغداء احنا تبادلنا الأخبار. while I was talking to Barbara I learned that Tony was in hospital. هذه من التمارين ومن المواضيع المهمة جدا، أرجو الانتباه إليها.